بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، أهلا متابعة كاديليس. وصفة اليوم هي ان كاتو باسكا من داخل لاكريم باتيسير. وصفة جديدة مختلفة على الكيك العاديين، ومذاق ما نقولش لكم كيفاش هو هائل ورائع، ومقادير بسيطة غنشوفها اليوم. إذن غنحتاجو فعجان عادية، غنديرو 200 غرام ديال الزبدة، يمكن عجنها غير بيدينا عادي. 200 غرام ديال الزبدة تكون بحرارة ديال المطبخ. غنضيفو لها 150 غرام ديال السنيدة، وغادي نخلطو الزبدة والسنيدة مزيان، يا اما بالعجانة يا اما غير باليد. حتى تنسجم لينا الزبدة ويدوب فيها السنيدة مزيان، تولي كوم كريم، هادشي كريمة ديال الزبدة. طبعا كنبداو بالسرعة غير بشوية، ومن بعد كنزيدو كيف ما شفنا دابا تشكلت لينا بحال كوم اون بوماد ديال الزبدة والسكر. غنضيفو 2 بيضات كاملين وواحد اصفر ديال البيض، وغنضيفو واحد ساشي ديال السكر فانيليا. يعني البيض استعملنا 2 بيضات كاملين، اصفر بيضه. غنخلطو مزيان، انسجمت لينا دابا العناصر اللي عندنا. شفتوا الشكل ديالها دابا كيفاش ولا. باش غادي نبداو نزيدو تدريجيا في الدقيق. هكا غنبداو نزيدو الدقيق بشويه بشويه. الدقيق عندنا 400 غرام ديال الدقيق، ولكن على حسب النوعيه تاع الدقيق نقدروا نزيدو نقدروا نقصوا. هي في لا تكستور ديالها ما كتجيش قاصحه وما كتجيش جاريه. انا غنوريكم كيفاش غادي تكون. كنبقاو نضيفو الدقيق بشويه بشويه حتى كنكملوا الكميه ديالنا كامله. وكنضيفو واحد الساشي ديال الخميره ديال الحلوى، الخميره الكيماويه العاديه، حتى كتشكل لنا العجينه وكتجمع لنا. هنا كما كنشوفوا العجينه ديالنا بدات كتجمع. كملنا 400 غرام ديالنا ديال الدقيق. وهذا هو الشكل ديال العجين اللي حصلنا عليه. كما كتشوفوها هكا هي كتلصق في اليد، ولكن ماشي قاصحه. ندخلوها الثلاجه لعد شي ساعه تقريبا، وكنبداو نشكلو فيها. حنا دهنا المول ديالنا بالزبده، وخدينا النصف ديال العجين ديالنا قسمناه على 2. كما كتشوفوا هي راه ماشي قاصحه. انا ما دخلتهاش الثلاجه بزاف لان ما كانش عندي الوقت، دغيا استعملتها. ولكن من الافضل الا بقات في الثلاجه كتجي سهله في التشكيل. اذا هنا النصف ديال العجين ديالنا. قبل ما نهيئوا العجين كنا صايبنا لا كريم باتيسير. تصايبوا لا كريم باتيسير عاديه بنسيتر الحليب وبالغبره ديال لا كريم باتيسير، ولا لا كريم باتيسير بالطريقه الانسيان، الطريقه العاديه. راه محطوطه كاينه الطريقه على القناه، غنخلي لكم الرابط في الاسفل. اذا هنا غنديروا لا كريم باتيسير فوق من العجين بحال هاد الطريقه، وكنسرحوها. كنكونوا ديجا وجدناها قبل لا كريم باتيسير، ماشي مشكل الا درنا سخونه. انا هنا عندي باقا دافيه شي شويه، ماشي مشكل، تكون يلا تصايبت. سرحنا لا كريم باتيسير، وغادي نجيو باش نشكلو الجزء الثاني ديال العجين. غادي نوجدو واحد البابي كويسون، نسرحوه فوق من لو بلون دو طرافاي، ورشيناه بشويه ديال الدقيق، ظريف ديال البابي.
وغناخدو النصف الثاني ديال العجين نرشوه بالدقيق. طبعا هنا هاد العجينه ما كتحتاج لا مدلك لا والو لانها كتكون خفيفه. شفتوا راه ما يمكنش كاع تهز باليد. هذه هي لا تكستور ديال العجين اللي خاصها تكون عندنا. صافي كنسرحوها بحال هكا كيف شفتوا غير باليد حتى كنوصلوا لو ديامتر اللي عندنا ديال لو مول اللي استعملنا. طبعا ممكن تستعملوا اي مول اموفيبل كيتحال ولا غير عادي. كيف شفتوا انا استعملت مول عادي ديال الاينوكس. هنا غادي نقيس واش القياس اللي درت هو نقيس بالمول واش هو نفس القياس. صافي وكنهزو هذيك لاباط بالبابي وكنحطها فوق من لا كريم باتيسير. الا كانت لا كريم بارده كيف شفتوا راه كتمشي لينا فوق منها حتى كنقادوها. صافي قادينا نصف الثاني ديال العجين وغادي نشكلو بالسكين دي لوزونج بحال هكا من فوق. صافي كنشكلو هاد الاشكال من الفوق على شكل لوزونج وكندخلوها مباشره للفرن على درجه حراره ديال 180 الى 200 درجه. الحراره الا كان عندنا فرن فيه ان شاء الله كتغنوط كنديروا الحراره غير من الاسفل وهي كطيب لنا كامله. طبعا اون دوا سيرفي لا كويسون ديالها حتى كطيب وكتحمر من فوق وكيكون هذا هو الشكل ديالها من خرجت من الفرن مازال سخونه. يمكن لكم وهي مازال سخونه ديروا على الوجه ديالها ترشوا عليه شويه ديال السكر كلاصي. انا فضلت انها تبقى عاديه. وهذا الشكل ديالها ملي قطعناها طبعا خاصها تبرد مزيان في الثلاجه. ملي كنقطعوه هذا الشكل ديالها ملي قطعناها من الداخل. كنتمنى تعجبكم هذه الوصفه وتخلوا لنا تعليقاتكم الى وصلوا.